فشلنا في رقمنة وزارة العدل على جميع المستويات، على جميع المستويات. خلونا من الهضرة، ما دخلوش عندنا حنا، دخلوا لواحد النقابة المحامين وداو المعلومات. حنا ما دخلنا، حاولوا عندنا واحد النهار داروا معنا 200 محاولة، كانت المعركة معاهم في l'ordinateur. عندنا واحد ولاد الناس، ولاد الشعب، les informaticiens خدامين معنا في الوزارة، واقفين ومجندين بالليل وبالنهار، الحرب نايضه مع هذوك الناس اللي كيديروا الاختراقات، وفشلوا. مشاو لواحد النقابة المحامين هزوا، جابوا القضية ديال اللائحة ديال القضاة. انا ما عنديش لائحة القضاة. انا نهار جيت درت الطلاق ثلاث مع السلطة القضائية، حتى القضية ديال مكتب القضاة وقسم القضاة هزيتو عطيتو السلطة القضائية، خرجتو من عندي. مشاو l'ordinateur ديال واحد الموظف سابق ما عرفت فين كان، ولقاو دوك المعلومات وخرجوها، وهي اللي سربوا ديك لائحة القضاة. ما سربوهاش من مجلس السلطة القضائية، لان ما عندناش نفس التوليفه اللي كاينه في l'informatique، وخرجوها ودخلوا واحد النقابة المحامين وخرجوها، وقال لك لا راه اخترقنا وزارة العدل، وهي النتائج وهي اخترقناها. هاد القضاة راه حنا القضاة، ما عنديش القضاة، انا ما عندي لائحة لا والو.